على المردود الفردي للاعبين في هذه المباراة والكبيرة، المباراة الكبيرة اللي فاز بها المنتخب الوطني. وزعفان علينا الشيخ نور الدين سعدي. راح نربط الاتصال فقط على المباشر. زميلنا معاد، عندنا زميلنا معاد نور الدين سعدي راهو في لومي بالعاصمة الطوغولية بلومي. راح يتحدث لنا ربما على الأحداث اللي صارت بعد نهاية المباراة وبعد الصور اللي شفناها كذلك عبر مواقع التواصل الاجتماعي، صور ربما اعتداءات. هل تؤكد أنه كانت اعتداءات على ملاعبي المنتخب الوطني؟ وكيف هي حالة لاعبي المنتخب الوطني حاليا وحالتكم انتم كذلك بطبيعة الحال الصحافة الجزائرية كذلك لرفقة المنتخب الوطني؟ تحية لك زميلي محمد وضيوفك في الاستديو. حالة اللاعبين حالة محلية جيدة بعد هذا الفوز الذي لم يكن منتظرا بالنظر الى النتيجة المحققة، نتيجة عريضة فاز بها المنتخب الوطني. الصوت لا يصلنا الى البلاطو يا المخرج. يوفق في جميع خياراته اليوم، حقق نتيجة كبيرة المنتخب الوطني اليوم، نتيجة لا يصلنا الصوت إلى البلاطو، لأن كل الترشيحات كانت تصب في صالح المنتخب الطوغولي. المنتخب الوطني الجزائري لم تحدث هناك أشياء بعد نهاية المباراة، وإنما الصور المتداولة لا أعتقد كيف خرجت تلك الصور، إلا أنه غير الطوغولية لاعبي المنتخب الوطني لم يكن كذلك، لأن لاعبي المنتخب الوطني خرجوا تحت التصفيقات، وإنما الرشق بالحجارة كان على نجم الفريق الأول أديبايور بسبب أدائه الذي كان منتخبه الوطني الوطني الجزائري. تصور زميلي محمد حتى انه بالطوغوليه كانوا يقولون له الجماهير الطوغوليه في الشوط الاول بعد مرور نصف ساعه كانت تطالبه بمغادره الميدان من خلال عبارات اديبا نيتو اديبا اخرج من ارضيه الميدان. هذا ما حدث بعد نهايه المباراه زميلي محمد. نعم معاد، كنت حاضر من دون شك في ندوه صحفيه للناخب الوطني جمال بلماضي، يعني ما هي النقاط اللي تكلم عليها وكيف تكلم وحلل هذا الفوز العريض للمنتخب الوطني؟ جمال بلماضي حلل هذا الفوز بأنه كان فوز الإرادة، فوز القلب. اليوم المنتخب الوطني حقق كما قلت لك زميلي محمد، لم يكن منتظرا هذا الفوز أمام المنتخب الطوغولي. اللاعبون قدموا ما كان منتظرا منهم، كما أن لاعبي المنتخب الجزائري اليوم في هذه المباراة استمعوا إلى تصريحات استمعوا إلى نصائح جمال بلماضي الذي نصح لاعبيه وقال لهم يجب معرفة كيفية الفوز في مباريات في أدغال إفريقيا، ولا يهم طريقة اللعب وإنما تهم أكثر النتيجة النهائية وهي الفوز. نعم، وماذا عن الحادثة اللي صارت بين جمال بلماضي وربما الصحافة الطوغولية اللي يعني اضطر من خلالها الناخب الوطني جمال بلماضي أنه يغادر حتى الندوة الصحفية؟ نعم، هي حدثت له مع صحفي طوغولي، قام بطرح السؤال، قال له لماذا قبل قدومك إلى هنا إلى تأتون من أوروبا للعب في إفريقيا؟ وهنا استغرب جمال بلماضي للسؤال، قال أنا لم أقصد ذلك، وبطبيعة الحال هو لم يقصد ذلك، ولو أن الصحافة الطوغولية فهمت كلام جمال بلماضي، أقول بأنه فهمت أنه الصحافة الطوغولية لم تتعامل معه باحترافية كما يجب، وذلك ما أقدم جمال بلماضي، لكنه لم يغادر آنذاك وإنما وصل الندوة الصحفية.
مضطرين لقطع الاتصال مع زميل معاذ مرودي. معاذ مرودي يعني كان معنا من على المباشر من العاصمه لومي بالطوغو. رفيق هو كي قال معاذ، هو كي يتكلم جبل الماضي ما احنا نتكلموا نقولوا اللعب في افريقيا احنا صعيب. لا احنا ربما ما نقصدش انه احنا لا ننتمي الى افريقيا. هما فهموا الطوغولي انه بالماضي كوم سي جا من اوروب ويتكلم على افريقيا ويقول بالي اون ديبلاسمون يعني خارج القواعد. واللعب في افريقيا قلب حتى الجزائر من في افريقيا. اللعب في افريقيا عامه لهذو اللاعبين الذين ينشطون في بطوله اوروبيه يجي في الظروف الافريقيه صعب. حتى في الجزائر يلعبوا في ارضيه شاكير صعب. افريقيا هو المفهوم. الصحافه الطوغوليه واحد الصحفي قالوا كيفاش تتكلم. نعم. لا تقول كيفاش تتكلم تقول اللعب في افريقيا، هل انت ماشي افريقي، هل انت اوروبي؟ هذا الخلاف صرا في هذه النقطه وفصلها بالماضي. قال له حتى الجزائر في افريقيا وماشي نقصد. كمل الندوه الصحفيه زوج دقائق ولا 3 دقائق بعد ذلك غادر لانه كان في هناك يعني كلام كثير حديث ضجيج كثير. قطع الندوه الصحفيه وغادر مثل ما كان كلود لوروا يعني طلب من يعني الصحفيين حتى الطويلين الهدوء حتى يكمل كلامه. هذا غادر ليس على هذا السبب وانما بسبب الضجيج. شكرا رفيق ناصر. نعود لك. ربما نتحدث على جمال بالماضي يعني في الندوه الصحفيه تكلم على فوز الاراده، فوز القلب في هذه المباراه. قلت لك المشروع الافريقي تاع بالماضي ولا اي ناخب اخر انه اليوم المنتخب هذا ا بوزوان دو روح، ا بوزوان دان ايتا ديسبري، ا بوزوان اراده، ا بوزوان دو تو باش المشوار تاعك في النهائيات راح يكون تري بينيفيك. صدير الا عندك كل هاد لي كاركتيرستيك هذوما ومن الدوك تبدا كيما نقولوا تلم فيهم وتطم فيهم وكذا راح يساعدوك باش تمشي الى كاس افريقيا بحظوظ كبيره وبكلام وين تقول ربما نقدر نجوز الدور الاول ولا نروح للنصف النهائي ولا نوصل للنهائي ولا نفوز بالكاس هذه. نظن انه اليوم يفو نركزوا يفو لو دير اوسي على ليطا ديسبري. لاعبين لعبوا بلي كونسين تاع المدرب، لعبوا افيك ان انغاجمون بريسكو بارفي. يعني في البدايه يعني توحشنا نشوفوا المنتخب بهذه الطريقه. نو ليتا ديسبري ايتي لا بريزون. انا نظن ان المنتخب منذ مده سنوات ما كانش عنده هذا ليتا ديسبري اللي ربما يسمح له باش يفوز بلقاء، يسمح له حتى باش يعود بنقطه واحده برك ما كانش عندنا. اليوم في اللقاء تاع الطوغو اليوم كانت انتفاضه تاع المدرب، انتفاضه تاع اللاعبين. نظن هذه الاشياء كلها راح تسمح للناخب الوطني انه يخدم دون سيرينيتي. احنا متاهلين، عندنا لقاء في مارس مارس، ونظن انه راح ياخذ كل وقته باش ربما يزيد بتات يفا تيستي دوتر جوار يفو لو دير باسكو لازم حتى باش لما تمشي الى النهائيات لازم. نور الدين سعدي تكلم على بعض اللاعبين يعني اللي عنده الحقيقه هذه هي. اليوم tu vas élargir encore plus ta liste avec un esprit ترانكيل، لانه الاهم هو انه لما تمشي الى كاس افريقيا لازم في لي 23 اللي تدي ما تغلطش ولا في واحد. سي تري امبورطون. محمد نعم. انا حبيت نضيف حاجه. يوم عامه نتكلموا على الاراده، بزاف المدربين ماشي المدربين، الناس اللي يتابعوا كره القدم من بعيد ما يفرقوش ما بين في العمل تاع المدرب ما بين اراده واحده ما تعمل شيء. الاراده اليوم كانت مرتبطه جيدا مع نوعيه اللعب اللي فرضها المدرب على اللاعبين والجديه في اللعب. الجديه كلها منين جات؟ اول شيء اكيد هو تكلم لهم اذا باش نفوزوا اليوم ما لازمش نتلقاو هدف. باش ما تلقاش هدف ما لازمش تخلي الفرديات نتاعهم تكون عندهم ولا فرصه ولا واحد. هما اللاعبين تاع الطوغو اكثر شيء يمتازوا في الهجوم، ولا لعاب هجومي كانت عنده فرصه نقولوا حقيقيه. علاش؟ لان التطبيق الاوامر واختيار اللاعبين كما قلت ما جابش درس النوعيه تاع اللاعبين اللي لازم له، بحيث راح يعطي لهم توصيات انه اللعب هذا مش العشوائي، اللعب ديريكت كما يقولوا. الدفاع اليوم لعبنا الله من لاكس الله يذكره بالخير.
زروط يعني ومن بعد الدوزيام بالون كي يرجع كل جوي لو كونسيرفي بحيث عطى توصيات للبنجاح سمعناه يتكلم قال لك نرجع نساعد دون ان 4 شفنا حتى محرز في منطقه 18 متر حتى محرز يعني دي بالون في وسط الميدان كان هذا الانسجام ما بين لازم ترافاي ديفونسيف هذا الانسجام ما بين الاراده ستادير مونطالمون والتطبيق التكتيكي يخلي لي دو يخرج مباراه كبيره بيفوز كبير. جوستومون تكلمت على الدفاع نور الدين سعدي، هل اليوم يعني بعد المردود تاع الدفاع في هذه المباراه نقدر نقول له كاين بوادر تاع حل المشكل هذا تاع الدفاع اللي طول بزاف نور الدين سعدي في المنتخب الوطني؟ وتكلم عليه قال لك هو ما فهمش ديجا كيفاش. لا انا نظن من مجيء بالماضي راه يبدل، لان احنا كنا نشوفوا ديزيكسبيريونس ودائما نفس الشيء. نتكلم بالنظر يعني اللاعبين اللي اليوم لعبوا في الدفاع. انا نظن كيفاش يقولوا له دائما ننسى اسمه هذا بالعمري يعني جابوا في وقت ملائم. نعم. قبل البطوله الافريقيه اكيد هو تبعوا شافوا الاخر اونفور الموجود طهرات ظهر وبرهن بامكانياته رزين ولعب يعني وكان موندي سيتي فالور سير كان ما تنساش باللي هو راجع لاريير غوش تاع غلام لا مندي سيسبوندي ما كانش اليوم لو شوا يصرا بلو جاب لي ربي او نيفو ديفونسيف. احنا حبيت نتكلم على دو جوار سي فو بلي يعني بنزيه وكنت على بالي بنزيه والله غنتكلم عليه. ثم كي جينا من البناء كانت عندي معلومه يعني يقول بلي في الايروبور هو ريبومدين ما لعبوش في كوتونو. ما تكلمنا عليه بالماضي تكلمنا عليه جبدوا على انفراد وتكلم معه كثير وكنت نتكلم مع زملاء صحفيين نتكلم مع الشيخ حتى تكلمت قلت له انا اخمن انه بنزيه ماشي من سو بلون تكنيك انه يلعب تيتولار في يعني حكموا حبيت نعرف السؤال كتقنيين الوزن تاع بنزيه في المنتخب. ثانيا بغداد بونجاح هل نقدر نقول بغداد بونجاح اللي سجل مع لاغومبي ان بيت تري امبورطون مع البينا واليوم سجل الهدف الرابع تاع المنتخب. هل اليوم انه بونجاح هو لو فيتور افونسون ما نتكلموا على السوداني ما نتكلموا على السيماني باش نهضر على الجواب شويه يهضر على نهضر على بونجاح اليوم دون لو فوتبول اكطويل لازم لك اللاعب اللي ربما في لقطه واحده وفرديه سيرتو يدير لك لا ديفيرونس. انا نشوفوا البطولات لويس سواريز تشوفوه يجري لكن تعطي له كره واحده 1 كونتر 1 يروح. انا بونجاح بيرسونيلمون انا ما امبرسيوني صدير انا اللي عنده النيفو يلعب اوروبيا يقدر يلعب في اوروبا في اي فريق جوبونس. سمعت انا اشاعات انه مارسيليا واحد الوقت حبوا يقدر يلعب بالاز. شفنا كيفيه تسجيل الهدف هذا كيفيه تسجيل الهدف في غامبيا اكسيون انديفيديوال تقول سيتي بال مورت عطاوها له. كاين ميزه في الفريق الوطني هو كيش يقولوا له لا جونيس تاعو. شوف بطوله عالميه في البرازيل كم مره اليزوزيتش غير فريق غير. علاش؟ لان كي تكون عندك لا ريشيس كي تكون عندك القناعه في لا دوبلور وكلهم قادرين يلعبوا كلهم موجودين. لهذا الان السؤال تاعك على بونجاح على سليماني ان شاء الله يرجع في مستواه على سوداني السوداني ما نظنش يكون واجد يعني احنا نكونوا في الفريق الوطني سي اون ريشيس ولونترينور يقدر في كل لحظه يغير حتى 4 لاعبين وتمشي له. ولكن المره اللي فاتت اللي كنا دفنا هذا اللاعبين نقول له ما كانوش ملاح وما لقيناش الحل. محظوظ شويه بالماضي مقارنه. نظن باللي الان كي شفنا الخطه اللي انتهجها 4-1 خارج الميدان وجاب الثمار بتوظيف بهذو اللاعبين. نظن ربما بلا ريشاس تاع اللاعبين الموجودين ربما حتكون عندنا خطه داخل الديار ربما ضد غامبيا ما حش نوض نفس الخطه راح تكون اكثر هجوميه. لهذا نظن خارج الميدان لكن ما ننساوش باللي الخطه المنتهجه اليوم ربما في النهائيات هي اللي تكون عندها كما يقول لك الاثر الايجابي باش تجيب باش تنجح.
لان فيها فعاليه فيها ثبات من الناحيه الدفاعيه وكذلك توظف اللاعبين الموجودين بامكانياتهم. الشيء اللي لازم ناكد عليه اليوم ان بالماضي لا كومبوزونت بسيكولوجيك عندها دور كبير، رغم ان الشيخ يتكلم عن لو طالون، الجوار لازم يكون يعرف يلعب كرات مهاري اكسيتيرا، هي القدرات الذهنيه. اللاعبين اللي يلعبوا اليوم تشوفهم تقريبا عندهم ان كاركتير فورس دو كاركتير وعندهم ان غروند اناشاتهم في لي دوال. هذا الشيء سفيان فغولي اليوم تشوف فغولي اليوم الاداء تاعو. دونك اللاعبين حنا ولا نحبوا في النهائيات نكونوا حاضرين نروحوا للكارت دو فينال والدومي فينال. دونك لازمنا لاعبين اللي دوف ات فور مونطالمون. سي با كي نون كيسيون ان بيت تلاشي ولا كي تسجل هدف معناتها تلاشي. نظن باللي الان لو برومي كريتير اللي لازم نحافظوا عليه ان اللاعب الجزائري لازم يكون قوي من الناحيه الذهنيه. لو هذا العامل بالماضي يوفق فيه نقول لك باللي ربما في النهائيات ربما تكون في الكاميرون ولا في المغرب نقول لك نقدروا نروحوا بعيد. راح تكلمت على بالماضي، راح نستمع لي بالماضي كذلك عبد النور حميسي بعد هد المباراه. Si on tient réellement et de manière intelligente à faire en sorte que, puisque c'est une question qui en dit beaucoup, on n'agresse pas un entraîneur déjà. Déjà, c'est déjà de manière intelligente. Vous devriez vous parler entre vous, entre confrères, et se dire on va y aller mollo. Donc ça, c'est la première des réponses. La deuxième des réponses, c'est que nous, un match est un match. J'ai une éthique en tant qu'entraîneur, on a une éthique en tant que joueur, et on va jouer notre match en Algérie pour le gagner, avec ou sans vous, tout votre match à vous. نعم. أنا شوف هنا تحسب اللي مدرب عنده شخصية وعنده فورت مونتاليتي. يتكلم على لاغريسيون. نظن بلي احد الصحفيين لا هذه هو السؤال تاع لافريك هذه تاع هضر معاه فيربالمون لفظيا سون اغريسيون فيربال بطريقه غير محترمه. هي افريقيا هما بالنسبه لهم وعن بالهم بلي المنتخب الجزائري ضمن تاهل راح يتساهل مع المنتخب الكومبي، لان الجزائر بفوزها وفوز الطوغو في البنين الطوغو راح تتاهل في المرتبه الثانيه. يتكلم على ليتيك على الاخلاقيات وهذا شيء معمول به. احنا الجزائريين راح نلعبوا مباراه الاخره مباراه كانها هي المباراه الفاصله. هما يفوزوا علينا في الجزائر ربما عندك هذا راح يلعب عبد النور. ربما عندك كذلك تصريح ثاني لجمال بالماضي ربما راح نستمعه مع المخرج. نعم تفضل. Les objectifs maintenant, c'est comme l'a dit Sofiane, c'est de progresser de match en match. Donc évidemment que le fait de se qualifier d'ores et déjà ici nous amène à préparer ce match contre le Gambie avec un peu plus de confiance et de sécurité. Ça ne veut pas pour autant dire qu'on est là pour perdre un match. Donc nous, on a envie de faire comme on a dit, confirmer ce bon résultat à l'extérieur, continuer à progresser sur nos faibles. أنا خايف على جمال بالماضي يعني لا. لو نروح لنهائي كأس إفريقيا يروح صوته نور الدين سعدي. اليوم والمنتخب الوطني متأهل في المركز الأول كذلك إلى الكان. هل نقدر نقول أنه من اليوم يعني من هذه المباراة راح يبدأ حقيقة المشروع الحقيقي أو الورشة الحقيقية لجمال بالماضي؟ مشروع نتاعو أكيد يبدأ، ولكن نظن نقول ثاني رجوع الفريق الوطني لمستواه. نعم. اللي ضيعوا سنوات هذه اللي فاتت. هذا هو وتسهل له الآن الوضعية، لأن الرجوع الثقة تخلي فريق يعمل بجدية. نعم. تفضل رفيق. قلناها يا اخي في عده مرات انه هذا هو الوقت اللي كان يستنى فيه جمال بالماضي. نعم. انه يضمن التاهل ويبتعد عن الضغط، والخيارات اللي حيديرهم مستقبلا راح يكون يعني باريحيه بعيد عن الضغوطات. وما زالوا لا كوب دافريك قال لك نتطور من مباراه الى اخرى، حتى مباراه غامبيا يفوز بها اللي هو للمنتخب. نعم. لصالح المنتخب وليس لخدمه المنتخب. مهمه في المشروع تاعو يعني اكيد في المشروع تاعو، لانه الغايه اليوم انك تروح لا كوب دافريك اليوم
وانت اقوى بكثير مما كنت عليه في وقت سابق. ما تنساوش المنتخب الجزائري كان في سقوط حر ليس بالامس فقط، حتى قبل لا بيريود تاع ماجار، يعني حتى ماجار ورث منتخب منهار صافي 2 ولا 3 زاني، وحنا رانا في سقوط حر منذ المونديال 2014، منذ رحيل علي لوزيتش وجا غوركيف، يعني سي عاود يمد هذيك الديناميكيه للمنتخب، لكن رئيس الاتحاديه السابق ما خلاش يكمل، ومن بعد قضينا على يعني هذا المنتخب في ظرف 3 سنوات. اليوم المهم جدا انك تعاود تطلع من جديد، ومن الصعب جدا انك يمكن تفوز في مباراه ولا مباراتين، لكن تحافظ على نفس الريتم ونفس النتائج وتولي تنافس المنتخبات القويه في افريقيا، شيء صعب كثير. نعم. نظن نصر التحدي المقبل يعني تكلم عليه جمال بالماضي في كل مره في ندوات الصحفيه تاعو، التحدي المقبل هو كاس افريقيا اللي جمال بالماضي ما خباهاش، يعني جمال بالماضي حب يفوز بكاس افريقيا. انا نقول سي فري كو بتيت لو بروجي بعد الفوز العريض هذا، لو كونتوني تاع اللقاء والاتيتود تاع اللاعبين، لاتيتود تاع كاع الفرقه اللي مشات يخليك تطمع ربما، يخليك لكن الاهم هو انه سي فري كي لازم يهضر على اللقاء اللي جاي ضد غامبيا، لازم ربما تكون لقاءات وديه، لانه لو طون دون 6 موا ولا 7 موا، نقولوا على 7 اشهر ما بقاتش 7 موا فوتبول او الشيوخ هنايا سا باس تري فيت، سا باس تري فيت، ما هو الوقت ما عندكش، دونك يفو بروفيتي او ماكسيموم، يفو بروفيتي دو ماتش دا غومبي، يفو بروفيتي اشياء، يفو بروفيتي دو ماتش دوجوردي، دو ليتا ديسبري كيفاش يفو بروفيتي، هذا ستاناكي اليوم انا جبناه. على ليتا ديسبري كنا نشوفوا واحد الصور يعني خلال المباراه كنا نتكلموا عليها، كيفاش محرز كان يتكلم مع بالماضي، كيفاش عطال لما سجل الهدف راح عند بالماضي، يعني هذيك الروح اللي عادت للمنتخب الوطني. لا انا قلت لك كاين روح، هي كاش نقولوا انوسموز بين كاع الاخر، المدرب ابارامون يلي بروش دي جوار، دونك لازم اللاعبين يرجعوا له، على بالكم فوتبول يا اخي عبد الله، هو il a su comment peut-être être très proche de ses joueurs, ou les joueurs le message passe exactement, donc les joueurs وكان لو فيدباك le retour, donc شفنا اليوم في الميدان exactement non il y a un feedback après chaque but, après chaque but شفنا لا سيليبراسيون، تكون لا كونفيونس موجوده، ثقه، احنا اللاعبين واش كانوا فاقدين ثقه، كذلك ربما ما كانش كاين الشخص او اللي يخرج الطاقه الكامله اللي موجوده فيهم. تشوف فوغولي اليوم تقول فيه ولا 3 سنين للوراء، تشوف محرز الاداء تاعو، الشيء اللي احنا نطالبوا به كمختصين ونتابعوا شؤون المنتخب ان يخلوا الناس تعمل في هدوء، خاصه اللاعبين، خلينا بالماضي نعرف بلي عنده قوه ذهنيه وما يتاثرش بالندوات بالاسئله وتشوفوا بلي عنده كل صراحه، لكن اللاعبين الان بنتمنوا بهذا النتيجه، نظن ربما حتى باش كل ما هو جزائري لازم نساعدوه باش ينجح، باش خاصه في النوادي تاعو، وكي يجي المنتخب لازم نعطوا له القيمه تاعو ونريسبونسابيليزيوه، معناتها نعطوا له المسؤوليه، لان الان راح نلعبوا عندنا مباراه غامبيا، على بالي اللاعبين راح يديروا مباراه في القمه، لكن تحضير للنهائيات، تحضير المباراه الوديه، الان ماذا بين المنتخب الجزائري لو تكون مباراه وديه يلعب في 5 جويلية، يلعب في قسنطينه، يلعب في وهران، ما يهمش، المهم ان يتحضر الفريق الوطني في ظروف ملائمه باش نروحوا النهائيات، وخاصه باش نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع النهائيات. نروحوا نفوزوا بكاس افريقيا، انا نظن ربما نجوزوا الدور الاول، صديقوا المجموعه، صديقوا المنتخبات اللي نلعبوا معها، لو نجوزوا الدور الاول نقول لك باللي المنتخب الجزائري راح تكون عنده كلمه، لكن نفضل نتمنى تكون نهائيات تكون في المغرب، لو تكون في المغرب تكون عندنا حظوظ كبيره باش نجوزوا الدور الاول. لا حبيت برك شويه باش سور لا كاليتي دي جوار، لانه لازم لا كاليتي يجي لك الفضل، لا كاليتي دي جوار. كنت نهضر مع عبد النور قال لي عندك لما الفرق الجزائريه تلعب قاريا كوب دافريك دي كلوب كسوا لا كوب دا كونفيدراسيون ولا لا تشامبيونز ليغ افريكان، لازم يفو لي لو بلو لوان بوسيبل، كونترامون تشوف لي تونيزيان ولي ايجيبسيان. علاش اليوم شفت انت بالليلي كان في المستوى، علاش مع الترجي التونسي فاز بالأخضر، أسامة شيتا دار ان بون باركور مع الاتحاد العاصمة، دونك هذا توت بينا في لا سيليكسيون، دونك
ما تنساش احنا ما عندناش جامي نروحوا فافوري، ولكن دي فوا كان دي زيكيب يديروا المفاجاه. 2010 كان لي دومي فينال 90 ما رحناش لهذا الدور، درنا نتيجه مليحه. 2012 واحد ما كان راح لمنتخب زامبيا ودار لا كوب دافريك. 2013 ولا 15 بوركينا فاسو لحقوا النهائيات كاس افريقيا ما كانش فافوري. ممكن عنصر مفاجاه، لكن ما لازمش تكون بريتونسيون وتقول راح ندير لا كوب دافريك. لو جزنا لي كار دو فينال الدور الاول هو نخدم معك رايك. انا نظن لازم احترام التدرج، لان المشكل دائما في الجزائر نطمعوا سواء في النوادي ولا في الفريق. لا من حقك، ولكن الجماهير لازم لهم ثاني العقلانيه فوالا، لازم لهم نوصلوا لهم حاجات المعقوله، لان فيه فرق اللي فايتاتك الان. اسمح لي احنا كنا في ازمه. جمال بالماضي هو اللي حاب يدي كاس افريقيا. لا خليه يكمل ديما في لقاء واحد راك قلت اللي بوزيتيف يامن بخدمته، ولكن كاين فرق اللي فايتيننا. انا نظن الفريق الوطني راه في تجديد. يفو بروفيتي دو بيان سور. شوف بشويه لو يرجع بن طالب مثل ما رجع واسمه هذا فغولي صح عن قلبه كما يقولوا. لو يرجع اسلام سليماني يرجعوا باسكو كانوا مستبعدين. التجربه تاعك معليش اسمح لي نطرح له بالتجربه تاعك. ما نظنش بلي تاهلوا للنهائيات باللي هذو اللاعبين راح يرجعوا، لان النهائيات كاس افريقيا خاصه قلت لك علاش ان شاء الله نتمنى تكون سيت اون فيترين اللاعبين هذو بور ديكروشي دي كونترا بروفيسيونيل. نظن بن طالب راح يفا سو لو ميت اون كيسيون سليماني نفسه، نظن ربما راح يكون في فائده كما قال ناصر لفائده المنتخب. ما بقاش بزاف الوقت بيجاوبك. كونت لو موديل اكزيست نردم بسرعه من فضلك. الان التقبل بالماضي من طرف اللاعبين ما يكون الا التدرج في المستوى. بالنسبه للاعبين كيعرفوا باللي الجزائر تكون في النهائيات اكيد راح يكون عندهم. اذا شكون اللي حيستفاد؟ المنتخب. كما في 1990 كانت حكايه جمال عماني نور الدين السعدي. جمال عماني ما كانش يلعب مع النادي تاعو اللي رجعته انت وحضرته انت، واللاعب كان حاب يولي للمنتخب الوطني باش يلعب في كان احسن لاعب. كان احسن هذاك ما كانش يلعب صح في الفريق الاول. نعم. ولكن كان يتدرب مع الفريق الاول وكان يلعب في التروازيام ديفيزيون. ولكن المستوى تاعو خاصه اللي جا به المستوى البدني، وانا نعرف وكنت دربته في الشباب الوزداد باللي ما فيش كلام. شافوا كرمالي قال لي واش جبتنا الله يرحمه، قال لي اليوم لونطريمون ماشي انت ديرو، دير لي 2 فوا 20 مينوت. دار 2 فوا 20 مينوت، قال لي 20 مينوت تكفي لي، قال لي هذا كرون جوور وندوها ان شاء الله. وكما كان عينك يا ميزان. نور الدين سعدي اخر سؤال، هل يعني راح يكون صالحنا لو كاس افريقيا تنقل الى بلد اخر ربما الى شمال افريقيا، لما لا الى المغرب؟ المغرب ندوها الجزائر كامل تروح. تفضل رفيق، نختموا معك زميلنا. اخر كلمه مانيش في الفوتبول، برك حبيت نعزي عائله شراق. الصحفي اللي معنا صحفي الخبر محمد شراق قام اعلاميه كبيره يعرفوا الناس برزقي، يعرفوا محمد عبد القدوس. محمد شراق رئيس القسم السياسي غادرنا امس. كان انسان متخلق، انسان ذو كفاءه عاليه، يعني طيب كثير. فقدنا رجل من طينه الكبار، نترحموا عليه كثير. وغدوه فاتحين ان شاء الله يجونا الناس حبوا يعزيو. والله سيتي فريمون دولور. يعني ربي اكار 3 خلانا يعني باش اللي ما يعرفش محمد شراق اللي ما شافوش وما تكلمش معاه، اللي ما يعرفوش قرا له من الناحيه الانسانيه، من الناحيه المهنيه، من كل النواحي. هذا رجل من طينه الكبار. ربي يرحمه ويصبر العائله. شكرا جزيلا ان شاء الله. معليش نختم. انا نتساءل لماذا الشيخ نور الدين سعدي ما استغلش التجربه تاعو الان في الساحه الكرويه؟ هذا انا نقول لك يفو با لازم نشوفوا في التلفزيون دي فوا، لازم كيما شوف اليوم شرف كبير لي راني امامه وكنت نتمنى نخدم معه، لكن غريب ان الكفاءات الجزائريه لا تستغل الى ما زالوا كما يقول لك في الاحصاء. نتمنى ان الاتحاديه الجزائريه القادم
لماذا ما يكونش مستشار فني؟ لماذا ما يكونش في المدير؟ هذا الشيء ربما انا كجان ربما هو ما يتكلم في الميدان هذا عنده الحق. نقولوا صراحه لهذا الشيء غريب. كما نطالبوا اللاعبين القدماء يكونوا في دي بوست اطارات جزائريه، لكن كفاءات مثل الشيخ شكرا لك عبد النور حميدي، شكرا لك ناصر، شكرا على كل ما قدمته. نور الدين سعدي رفيق وحيد مره اخرى تعزينا الخالصه لعائله الخبر وعائله كذلك الصحفي تاع الخبر اللي توفى. شكرا لكم، شكرا لكل من ساهم قبل في اعداد هذا البرنامج، المعد رياض بالخديم الشاهر وكذلك معاد اللي كان معنا كذلك من على المباشر من العاصمه الطوليه لوبي. نشكركم انتم، نشكر كذلك الفرقه التقنيه يزعفوا علينا ثاني اللي سهروا معنا، نشكركم انتم كذلك مشاهدينا الكرام. نتلاقاو في مواعيد اخرى، تهلاو في روحكم، الى اللقاء.